متتبعينا الكرام، اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. اقتراح جديد، همزه جديدة كما عودتكم دائما. الهمزة ديال هذه المرة عبارة عن الجلابه ديال الجين. ما جبتش لكم موديل واحد اولا جوج اولا ثلاثة، جبتها لكم بزاف ديال الموديلات وبزاف ديال الاشكال. كاينين بحال هكا محلولين من الفوق سواء بصدايف اولا بالسلسلة، كيف ما كاين محلولة من الفوق حتى لتحت بحال هذا الموديل هذا، حتى هي فيها السلسلة وكاين بصدايف. ايضا كاينين اللي مطروزين بحال هذا الشكل هذا وبحال هذا الشكل هذا كما كتشوفوا، على حسب ذوق ديال كل واحد. الخدمة راها متقونه كما كتشوفوا، راه هاد الموديلات كما كتشوفوهم في la vidéo كيف ما كيكونوا في الواقع، كيف ما كتوصلوا بهم. Les tailles من L حتى ل 3 XL، والثمن كما عودتكم كنجيب لكم اثمنه اللي هي بسيطة بزاف، اللي تشجع اي وحده انها تزعم وتاخذ ليها الحويجات اللي كتشهى واللي كتمنى. فيما كنتي في المغرب مرحبا بك، ما عليك الا تسكريني الموديل اللي عجبك وتبعتيه عبر الواتساب في الرقم اللي كيظهر على الشاشة. مرحبا بكم كاملين البنات. ما تنساوش الى عجبكم المحتوى ديالنا اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد ديالنا. كنشكركم بزاف على المتابعة ديالكم وايضا على الثقة اللي كديروا فيا. كنشكر الناس اللي كتواصل معايا في الخاص والكلام الطيب اللي كتقول في حقي. شكرا على المتابعة، الى اللقاء.